اه السي عزيز، ذاك النهار جا واحد المراة عندكم، قال لكم عبد الله اللي كاين في الطاليان، وقلتوا لهم ما عرفتش داكشي، ما انا ما فهمت. السي عزيز، الله يرحم الوالدين، تعاونوا معاهم، راه بغى يتزوج. شكون هو اللي بغى يتزوج؟ حنا راه الله يرحم. دابا المراة اللي بغيتيها شحال تكون في عمرها؟ يكون مليح وصافي السي عزيز، الله يرحم. واش يا صاحبي جيت تشري مني الكبش؟ وا صاحبي وكناش من مليح. يكون شباب شباب. شباب، عمرو شحال عمرو؟ انت راه انتم تما السي عزيز، الله يرحم الوالدين، شوفوا لينا المليح. انت كيعرفوا العيالات بزاف، ماشي بحالنا حنا درويش ماشي. يعني انا ماشي درويش حيت انت ما انا كنعرف العيالات بزاف. انا هيك كيعيطوا لي العيالات. هات دابا انت شحال في عمرك؟ حنا سيدي 48. واخا نشوفوا لك المراة عندها 30. اي يا سيدي، المليح هذاك والله سيدي، الله يرحم الوالدين، ولكن يكون المعقول. واش دابا المليح ولا المعقول؟ بجوج بجوج يا سيدي، لحقاش المراة الا ما كاين المعقول ما كاين والو، واخا يكون المليح راه والو. دابا انت بغيتيها تعيش معاك تما في الطاليان؟ جلست تيقمي فاكادير اسيدي. جلست تيقمي. انا الطاليان ما مزيان فيه العرب بزاف، ما مزيان. شنو الطاليان شنو فيه؟ كاين هنا الصبيس ما كاينش. هنا. شوف، ماشي دابا انت دابا بغيتي تجلس مع الوالدين ديالك. اي يا ود السي عز، الله يرحم الوالد. واخا. يجلسوا تيجمع تما عند الوالده، عند الحاجه، يعاونوهم في الدار. وحنا راه تهلا الحمد لله، كاين كلشي، كاين خيزو، بطاطا، مطيشه، كلشي عندنا. الفلاحة تما كاين كلشي، اللي بغى الحوايج يشري الحوايج، كلشي. ولكن المطيشه ما كايناش. كاين مطيشه، الله يهديك وما السي عزيز، كلشي كاين، تيركمين، كلشي، بطاطا، خيزو، كلشي كاين الحمد لله. البهايم عندنا، البهايم كاين اخو تما، الحليب، كلشي. ايوا صافي، على حسب ما قلتيليش نهار الاول كاين خيزو بطاطا وديك الشيء، ما قلتي السفرجل. اشنا هما السفرجل؟ واخا صافي، انا غنشوف لك. الشفنج. لا لا. الشفنج لا، راه هو اللي خصو يدير الشفنج السي عزيز، ماشي حنا اللي غيدير الشفنج. واه. ودابا انت السي عبد الله باغي خدامه، ما باغيش مرأة. او المرأة يكون كيعرف يطيب، ماشي يتسنى نطيب وحنا. الا ما كيعرف يطيب هي والو. وانت ما عايش معقول السي عزيز. وانت ما عايش معاها، واش غطيب؟ لمن غطيب؟ راه كاين الحاجة تما، كاين الحاجة هادي يعلمهم، الا كاع ما كيعرف يطيب ماشي مشكلة، يعلمهم الحاجة ويتهلاو فيهم، ما يكون على خير ان شاء الله، ولكن يكون المعقول السي عزيز، الله يرحم الوالدين. واخ صافي، واخ السي عبد الله، واخ واخ. والمليح ما تنسى، المليح حتى هو. اللهم يسير ولا تعسر، اللهم يسير، واخ. اللهم من ود السي عزيز. شكرا. ما تنساونا الله يرحم الوالدين، عندكم هذا ديالنا. الرقم ديالكم. اي اسيدي، راه هضرنا معكم ذاك النهار، نسيتوه؟ لا. هو اعوذ بالله. مبروك العواشير، وكنتمنى يكون المرأة ان شاء الله قبل العواشير، ماشي الصغيرة السي عزيز، هذاك راه حنا 48 راه. هي بغاتك ب 48 ديالك. السي عزيز راه 48 هو، وحنا الا وصل 60 و70 راه صافي هزنا الماء. بغينا ودي حاجة 30 الفوق. هذه دابا قال لك بعدا، واش انت عارفه اختي بسمه بانك خصك تعيشي مع امه هنا في اكادير؟ باغا. وخليها تكبر في عندكم عبد الله. تكبر تما. على هو الصغير حتى هو الكبير، ولكن داش عايز نقول لك. شوف، اختار اللي اختارك، اختار اللي بغاك، هي بغاتك بشروطك بكل شيء، وعندها la licence، عندها la licence. licence. اش عنده؟ La licence. كيف؟ La licence. كيفاش l'essence؟ كيفاش l'essence السي عزيز؟ ماشي زعما l'essence والمازوت، لا، la licence يعني قاريه، قريبه تشد الدكتوراه. هو الدكتور كاع كيخدم في الصحه، وزارة الصحه. لا، ها انت شوف، القراية كاينه التحضيري، البيت الاول، البيت الثاني، البيت الثالث، هي فات البيوت، وصلت حتى الاخر في القرايه، دارت aller و retour. بغا بزاف د البيوت، والله دا السي عزيز، غير بشويه دا السي عزيز، الله يرحم الوالدين. دابا هي عندها la licence، ماشي بغات بزاف د البيوت، على الاجازه، عندها الاجازه. الاجازه. آه. الاجازة يعني قرا، هو قرا مزيان. قرا بزاف كاع، ها. واش كيصلي بعدا؟ كيصلي؟ بسمة، كتصلي؟ كنصلي الحمد لله. وكيدير الزيف، ياك؟ ماشي لحقاش يا ودي السي عزيز، حنا راه كنخافوا من الدراري الصغار كيكونوا. لا لا لا، هذه باينه، معقوله. كديري الزيف اختي؟ الزيف هي الفولار، هي الفولار. ما كنديرش الزيف صراحه. ولكن الا تزوجتي ديريه. ايوا نديرو ان شاء الله. قالت لك الا تزوجات كديرو. علاش الزيف كيديروه للراجل، لربي سبحانه وتعالى. ودي السي عزيز راه. هي كيديروه لربي سبحانه وتعالى ونفوسهم، يقيو نفوسهم. دابا هذه بغات تعيش مع الوالدة تكمي وقبلاتك على خيزو بطاطا ديالك، وباينه معقوله، شنو نقولوا لها؟ خيزو بطاطا، خيزو، كياكل خيزو بطاطا. حنا ودي السي عزيز راه حنا يتهلا، ولكن راه المشكل ودي لما كيديروا الزيف راه دايرة دايره، تجي وشوف بعينك، فوقاش تجي تخطبها؟ راه ودي الساعة هو امتى يجي؟ خصو يكون بعد المعقول، وديك الساعة نجيو نخطبوا، ماشي مشكل. نعطيوها النمرة ديالك وتبقى تواصل انت وياها، تعرفها معقولة ولا لا؟ واخا ودي السي عزيز، ماشي مشكل، ولكن ودي راه صغيرة ودي السي عزيز، هذا هو المشكل. ايوا اختي. 25. صافي. 25، 25، راه ودي السي عزيز حنا راه 48، حنا راه. شنو دابا؟ الحمد نقولوا لها لله. نقولوا لها خطره اخرى وصافي، صافي دابا. السي عزيز راك عارف راه. انت اختي. بنادم الا دابا كان صغير بزاف راه مشكله. والله يسخر، الله يسخر. اختي بسمه. لا. فيها خير، فيها خير، خيرها بغيرها ان شاء الله، خيرها بغيرها. الله يرحم الوالدين ودي السي عزيز، حنا 30 عام وراه صغير بزاف حتى هو، راه بغينا شي واحد يكون بالعقل ديالو وانت ويكون الا باغي دير وليدات راه خصك 30 عام.